يا مساء الخير عليكم، يا كي راكم صغارها، راكم ملاح شوية. كلشي غلا والزيت، حتى الزيتون انقطعت، ما عندكش حتى باه تقلي، ما عندكش الغاف وغلات، كلشي غلا. الحل الوحيد هو شكارتك، القدوم نتاعك ولوطويا. هذه قرنينه، هذا خروب، هذا حلحل، هذا حشيش، البقوقة normal عادي، ما تظل لا تضبح في الفيسبوك لا والو. شوف كيفاه dépanner روحك وخلاص، ما تكل على وزير التجارة هذا ما غاش يهبط لك الاسعار، ما تكلش عليه، ولا رئيس الجمهورية، غير راكم تظلوا تضبحوا باطل في الفيسبوك هذا. شوف كيفاه دير تبوسي روحك وتعاون روحك وخلاص. هذه بقوقة، هذه تارغلة، هذا حشيش منا، normal. كما انا نقدر نتعشى مع حمار عادي، ها حمار ياكل هذه. كما اليوم نقول عندي واحد النعجات راهم مليح نجرحهم وانا معاهم منا فاني راتع. اليوم العشاء كاع عشا كاين، ولا حمار normal عادي، حمار شكل حقه، نقدر انا نتعشى مع حمار كاع عشا كاين فاني. اليوم رانا متعشين لاباس بها بسوقها، هذا المر برك، هذا المر برك. شوف كيفاه دير تسلك روحك وخلاص برك.